سماد الطاقة والقوة من قلب الطبيعة. بذور الحلبة الصغيرة تخفي سراً كبيراً. اطحني 5 ملاعق من بذور الحلبة وأضيفيها إلى 5 لترات من الماء الدافئ واتركيها ساعة كاملة. ثم أضيفي ملعقة صغيرة من الخميرة الجافة بدون سكر. اسقي نباتاتك بهذا المزيج كل أسبوعين وستلاحظين الفرق بعينك. هذا السماد الطبيعي يطهر التربة، يقوي الجذور، ينشط النمو، ويحارب الفطريات والحشرات بفعالية مذهلة.